لكن الكيل لو مثل الاخير، الكيل الخطير، ولكن ابو نادر مع الصداره. يا سلام يا متعب، متعب سليمان بن رويشد الجهني، ولكن وصل هداد معيوض بن هلال العتيبي على المركز الثاني، ولكن الامور مع متعب، متعب، متعب مع بن رويشد. يا سلام يا متعب سليمان بن رويشد الجهني مع متعب، ولكن القادم هداج، هداج معيوض بن هلال العتيبي المركز الثالث. شوفوا ثالث المراكز، ولكن اعود الصداره، اعود مع شعار ابو نادر. يا سلام يا متعب سليمان بن رويشد الجهني رجل الخطوطات النهائيه مع انطلاقه متعب. يا سلام يا متعب سليمان بن رويشد الجهني، ولكن هداج العصيف البطل. يا سلام مع متعب وهداج. عبد الله الرويش طريق الرجاجيل قبل على رئيس ونقاش بنار ريف الضيوف اللي من البعد لافين يلقون معروف براسه نعاره، يلقون بالنوح المعجن بنزين عين القعود الكبير انفقاره، عند ابن جنحاش الجمايل من سنين وعن المراجل ما يغير مساره، من لابت تعرف على العسر واللي في راسهم يوم الملاقى صداره، من عزوة جهنم حاز المعادين كم شيخ قبل ذوقوه المرارة، قوم اللي يا جات العوالي السلاطين قطع وجيها القوم مثل النمارة، لا شنا والغارة تهاجد الشياطين واللي يعاديهم يصير انتصار.